يا الله، السلام عليكم شباب. شباب الموصيني على فناجز احجام حلوة موجود عندي شباب مال بيت، الله شاهد، مال ولد صديقي. 4 فحله و2 نثايه وفرخ وياهن صغير. اللي يحب يشتريهن هاي الطيور قدامكم، صحة ونظافه خير من الله. راح اخليكم الرقم مالتي على الرقم مالتي بالوصف، الرقم مالتي نفسه بواتساب شباب. اضافه الى الرقم مالتي الروابط مال قنواتي، قناتي مال بلابل، قناتي مال شرح على الطيور، يشترك بيهن نتشرف بيه. وهاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة وطيور كلش حلوة مال بيت، الله شاهد. 2 نثاية و4 فحلة وصغير وياهن. هاي طيور قدامكم، اللي يفيدنا يتواصل وياي وبخدمته. فناجز حجم حلو.